يا حبيبتي الحقيني حقك عليا. حاضر حاضر حقك عليا. كمال ياسمين تعبانة، لازم نوديها المستشفى. كمال انت عايزاهم يحبسوني؟ انت اتجننتي؟ انت اللي اتجننت، اتجننت لما سبتهم يقطعوا بنتك قدام عينيك. حرام عليك حرام عليك، البنت بتموت مني وانا مش هسيبها كده. لازم اطلب لها ليه سعف. لو عملت كده تبقى ايطاليا يا وفاء. ليه يا كمال؟ ليه يا كمال بتعمل لي كده؟